بسم الله. أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت يا ربنا. أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت يا ربنا. اللهم يا ربنا أحلل ما في القلب، اللهم يا ربنا أحلل ما في القلب للوالدين، اللهم يا ربنا أحلل عقدا في القلب للوالدين وعلى الوالدين وبينه وبين والديه حقدا كانا، حسدا كانا، ظلما وانتقاما، ظلما وانتقاما. أبطل يا ربنا عقدا سببت الكراهية، أبطل يا ربنا عقد الحسد سببت الكراهية، للوالدين بغضا لهما وتكريها لهما، عقدة على الوالدين، عقدة على الوالدين لبغضهما وكرههما والنفور بينهما وعصيانهما. يا ربنا أبطل عقدة أصابت مريضانا. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر. أبطل يا ربنا عينا وحسدا سبب العصيان والنفور والكره لهما، ولا يريد أن يراهما، ولا يريد أن يخالطهما، ولا يريد أن يجالسهما. فك يا ربنا هذه العقدة، فك يا ربنا هذه العقدة. أبطل يا ربنا أثرا في القلب أصاب، أبطل يا ربنا أثرا في القلب أثار، أبطل يا ربنا أثرا في القلب. بسم الله أرق القلب المؤمن، بسم الله، بسم الله أرق القلب المؤمن، بسم الله، بسم الله أرق قلب المؤمن، بسم الله، بسم الله أرق الأخلاق والمعاملة، بسم الله، بسم الله أرق الأخلاق والمعاملة، بسم الله. فتبارك الله على أخلاق طيبة، فتبارك الله على صلة طيبة، فتبارك الله على صلة طيبة، فتبارك الله على بر كان، فتبارك الله على بر كان، فتبارك الله على بر وإحسان كان، فتبارك الله على بر وإحسان كان، فتبارك الله على بر وإحسان كان. أعده ورده يا ربنا برا وإحسانا، أعده ورده يا ربنا أخلاقا حسنا، أعده ورده يا ربنا معاملة وإحسانا، أعده ورده يا ربنا سنعيدها سيرتها الأولى، سنعيدها سيرتها الأولى، سنعيدها سيرتها الأولى.
أعد يا ربنا الإحسان والقرب العظيم أعد يا ربنا الإحسان والقرب العظيم أعد يا ربنا الحنان والقرب العظيم وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وبرا بوالدتي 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 ولم يجعلني جبارا شقيا وبرا بوالدي ولم يكن جبارا عصيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك قويا عظيما بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك قويا عظيما بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك حسدا وحقدا وظلما وانتقاما بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك حسدا حسدا وحقدا وظلما وانتقاما بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك حسدا وحقدا وعينا على بر الوالدين والإحسان لهما بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك مما بينك وبين أمك وأبيك من حسد وحقد وعين على بر الوالدين والإحسان لهما بسم الله أرقيك من كل عين وحسد بين الوالدين بسم الله أرقي العين والحسد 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 فرق بين الأب وأبنائه بسم الله أرقي العين والحسد فرقت بين الأب والأبناء بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل عين وحسد فرق بين الأب وأبنائه بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل عين وحسد فرق بين الأب وبناته بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل عين وحسد فرق بين الأب وبناته بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل عين وحسد فرق بين الأم وأبنائها
بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل عين وحسد. فرق بين الأم وأبنائها، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل عين وحسد. فرق بين الأم وأبنائها، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل عين وحسد. فرق بين الأم وبناتها، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل عين وحسد. فرق بين الأم وبناتها، بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل عين وحسد. فرق بين الأم وبناتها. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله أرقيكم من كل عين وحسد. فرق بين الإخوة، بسم الله أرقي الإخوة من العين والحسد، بسم الله أرقي الإخوة من العين والحسد، بسم الله أرقي الإخوة من العين والحسد. بسم الله أرقيكم من كل عين وحسد. صرف السعادة والتفاهم، بسم الله أرقي الوالدين من كل عين وحسد. صرفت السعادة والتفاهم، بسم الله أرقي الوالدين من كل عين وحسد. صرف السعادة والتفاهم، بسم الله أرقي الأخوة، بسم الله أرقي الأخوة، بسم الله أرقي الأخوة من العين، بسم الله أرقي الأخوة من العين، بسم الله أرقي الوالدين من العين، بسم الله أرقي الوالدين من العين، بسم الله أرقي الوالدين من العين والحسد. سبب التفريق والنفور والكراهية والتعطيل. أبطل يا ربنا عينا حاسدة أصابت الوالدين والأبناء، أبطل يا ربنا عينا حاسدة فرقت الآباء والأبناء، أبطل يا ربنا عينا حاسدة أصابت الوالدين والأبناء، أبطل يا ربنا عينا حاسدة كرهت الوالدين والأبناء، أبطل يا ربنا عينا حاسدة سببت النفور بين الوالدين والأبناء. بسم الله أرقيكم من كل عين وحسد يؤذيكم، بسم الله أرقيكم من كل عين وحسد يؤذيكم، بسم الله أرقي الوالدين والأبناء من عين وحسد صرف السعادة، بسم الله أرقي الوالدين والأبناء من عين وحسد أحزن القلب، بسم الله أرقي الوالدين والأبناء من عين وحسد على اجتماعهما، بسم الله أرقي الوالدين والأبناء من عين وحسد على اجتماعهما،
بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد على السعادة والراحة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وسعادة وراحة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد سبب العداوة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد سبب العداوة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد سبب العداوة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد سبب الغضب والمشاكل بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد سبب المشاكل بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد على التعلم والشهادة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من عين وحسد على مالهما بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على المال والرزق بسم الله أرق العائلة من كل عين وحسد على الجمال والتفاهم بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الجمال والتفاهم بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الجمال والتفاهم بسم الله أرق الوالدين والأبناء على الأخلاق والتعامل بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الأخلاق والتعامل بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين حاسدة على الأخلاق والتعامل حاسدة بسم الله أرق الوالدين والأبناء على اللباس والزينة عينا على اللباس والزينة وحسدا على اللباس والزينة بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الصلاة والقرآن بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الصلاة والقرآن بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الصلاة والقرآن بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين وحسد على الصلاة والقرآن بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين حاسدة على الحب والوئام بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين حاسدة على الحب والوئام بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين حاسدة على الاحترام المتبادل بسم الله أرق الوالدين والأبناء من كل عين حاسدة على الاحترام المتبادل بسم الله أرق الزوج والزوجة بسم الله أرق الزوج والزوجة بسم الله أرقيكم من كل عين تؤذيكم بسم الله أرقيكم من كل عين تؤذيكم بسم الله أرقيكم من كل عين تؤذيكم بسم الله أرق العين على الإحسان بسم الله أرق العين على الإحسان بسم الله أرق الوالدين والأبناء على البر والتربية بسم الله أرق الوالدين والأبناء على بر والديهما وعلى بر أبنائهما وعلى بر بناتهما وعلى إحسان والدهما وعلى إحسان أمهما وعلى إحسان أبنائهما.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ارحم والدينا اللهم اعف عنهم وتجاوز عن سيئاتهم اللهم اجعل قبرهم روضا من رياض الجنة آمين يا رب العالمين. بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الأم والأولاد بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الأم وبناتها بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الأب وبناته بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الأب وأبنائه بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الإخوة بسم الله يبطل الله سحر تفريق بين الإخوة بسم الله يبطل الله سحر كراهية للوالدين بسم الله يبطل الله سحر كراهية للوالدين بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الإخوة بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الإخوة بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الأم وأبنائها بسم الله يبطل الله سحر كراهية بين الأم وبناتها وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وبرا بوالدي ولم يكن جبارا عصيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا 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 أبطل يا ربنا كل سحر على الوالدين والأبناء أبطل يا ربنا كل سحر على الوالدين والأبناء بسم الله يبطل الله سحرا فرق بين العوائل بسم الله يبطل الله سحرا فرق بين العوائل بسم الله يبطل الله سحرا فرق بين العوائل بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للأبناء اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للأبناء اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للأبناء اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للأبناء اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للبنات اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للبنات اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحرا سبب ضيقة للبنات اتجاه الوالدين بسم الله يبطل الله سحر العائلة على الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر العائلة على الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر العائلة على الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر العائلة سبب الوسوسة والشك بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأب والأبناء بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأب والبنات بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأب والبنات بسم الله يبطل الله سحر الوسوسة والشك بين الأم وأبنائها أبطل يا ربنا سحرا بين الأم وبناتها أبطل يا ربنا سحرا سبب الشكوك بين الأم وبناتها أبطل يا ربنا سحرا متسلط سحرا متسلط على العائلة أبطل يا ربنا سحرا مسلط على العائلة بسم الله يبطل الله سحر رصد ومتابعة على العائلة بسم الله يبطل الله سحر رصد ومتابعة على العائلة بسم الله يبطل الله سحر رصد ومتابعة على العائلة بسم الله يبطل الله سحر صرف السعادة من العائلة بسم الله يبطل الله سحر صرف السعادة من العائلة بسم الله يبطل الله سحر صرف السعادة والراحة والاجتماع على الأسرة بسم الله يبطل الله سحرا على الأسرة لصرف السعادة والراحة والاجتماع بسم الله يبطل الله سحرا على أسرة
لصرف السعادة والراحة والاجتماع. بسم الله يبطل الله سحرا على أسرة سبب العداوة والنفور. بسم الله يبطل الله سحرا على الوالدين والأسرة سبب العداوة والنفور. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا العداوة بين أفراد العائلة. حسبنا الله ونعم الوكيل من شياطين البيوت والأركان سببوا العداوة بين أفراد العائلة. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا الخلاف بين أفراد العائلة. سببوا الخصام بين أفراد العائلة. سببوا النفور بين أفراد العائلة. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا القطيعة بين أفراد العائلة. حسبنا الله من شياطين البيوت والأركان سببوا القطيعة بين أفراد العائلة. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا الغضب والمشاحنة بين أفراد العائلة. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا الغضب والمشاحنة بين أفراد الأسرة. حسبنا الله ونعم الوكيل على شياطين البيوت والأركان سببوا الحزن والوحدة بين أفراد العائلة. سببوا الحزن والوحدة بين أفراد العائلة. أبطل يا ربنا سحرا أضطر في علاقة الوالدين والأبناء. أبطل يا ربنا سحرا أثر في علاقة الوالدين والأبناء. أثر في برهما وحبهما. أثر في إحسانهما وعطائهما. أبطل يا ربنا عينا وحسدا وسحرا ومسا وعقدا. أبطل يا ربنا عقدا وفكها يا ربنا. أبطل يا ربنا عقدا وفكها يا ربنا. واحلل يا ربنا العقد. واحلل يا ربنا العقد. أبطل يا ربنا عقدا متراكمة. أبطل يا ربنا عقدا مركبة. أبطل يا ربنا عقدا قديمة. أبطل يا ربنا عقدا متفرقة. بسم الله تبطل كل عقدة مفرقة. كل عقدة مفرقة ومكرهة ومبغضة للوالدين. كل عقدة مفرقة ومكرهة ومبغضة للوالدين. أبطل يا ربنا كل عقدة مفرقة. كل عقدة مكرهة. كل عقدة مبغضة للوالدين مبغضة للوالدين مفرقة للوالدين مفرقة مع الأبناء. أبطل يا ربنا عقدا بينه وبين والديه. أبطل يا ربنا عقدا بينه وبين والديه. أبطل يا ربنا عقدا بينه وبين والديه. فك يا ربنا عقدا على معصية الوالدين. فك يا ربنا عقدا على معصية الوالدين. فك يا ربنا عقدا على معصية الوالدين. فك يا ربنا عقدا على القلب سببت الكراهية للوالدين. فك يا ربنا عقدا على القلب سببت الكراهية للوالدين. فكها يا ربنا. حلها يا ربنا. انسفها يا ربنا. احلل يا ربنا هذه العقد وفكها يا ربنا. بأسمائك وصفاتك إنا أحللتها وفككتها ونزعتها وأخرجتها وقتلت من عليها من مس ونفس وأخرجت من عليها من شيطان ومس يا رب. فك يا ربنا عقدا. فك يا ربنا عقدا بينه وبين والديه. فك يا ربنا عقدا على معصية الوالدين.
احلل يا ربنا هذه العقدة وفكها يا ربنا بأسمائك وصفاتك إلا حللتها وفككتها ونزعتها وأخرجتها وقتلت من عليها من مس ونفس وأخرجت من عليها من شيطان ومس يا رب. أبطل يا ربنا كل عقدة وفكها يا ربنا وفكها يا ربنا. أبطل كل سحر أثر في علاقة الأولاد وأبنائهم، في علاقة الوالدين وبناتهم، في علاقة الأب والأم، في علاقة الأب والأبناء. أبطل يا ربنا كل حقد وكل حسد وكل عين وكل ضغط وكل سحر أثر في هذه الأسرة. أبطلها يا ربنا. بسم الله يا ربنا. تفك كل عقدة على قلبك وعلى عقلك وعلى دماغك، كل عقدة أثرت في علاقتك بوالديك. بسم الله تبطل كل عقدة أثرت فيك وفي علاقتك بوالديك. بسم الله تبطل كل عين أثرت فيك وفي علاقتك بوالديك. بسم الله تبطل كل عقدة أثرت فيك وفي علاقتك بأمك، سببت كراهية لك ولأمك. بسم الله تبطل كل عقدة وكل عين وكل حسد أثر في علاقة الأسرة. بسم الله الله أكبر من كل عقدة عين وحسد نظرت وفرقت. عين وحسد نظرت للأسرة وفرقتها. عين وحسد نظرت للأسرة وفرقتها. عين من الجيران نظرت لاجتماع الأسرة وسعادة الأسرة وفرقتها. عين من الجيران نظرت لأسرتك وفرقتها. عين أثرت على علاقة الأسرة. عين أثرت على محبة الأسرة. عين أثرت على التحام الأسرة. عين أثرت على اجتماع الأسرة. عين أثرت على راحة الأسرة. عين أثرت على استقرار الأسرة. أبطل يا ربنا كل عين ونظرة، كل عين حارة نظرت من بعيد، كل عين حارة نظرت من بعيد. أبطلها يا ربنا فكها يا ربنا، حلها يا ربنا. بسم الله الله أكبر من كل عين حارة ما شاء الله لا قوة إلا بالله. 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 ما شاء الله على هذه الأسرة وتفاهمها. ما شاء الله على هذه الأسرة وتفاهمها. ما شاء الله على تفاهم الأسرة. ما شاء الله على أخلاق الأسرة. ما شاء الله على ابنها وبنتها. ما شاء الله على الابن البار. ما شاء الله على ابنها البار. ما شاء الله على ابنها البار. ما شاء الله على ابنها البار. ما شاء الله على ابنتها البار. ما شاء الله على بنتها البار. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله على محبة الأب لابنته. ما شاء الله على محبة الأب لابنته. ما شاء الله على محبة الأم لابنتها. ما شاء الله على محبة الأم لابنتها. ما شاء الله على محبة الأم لابنتها. أعدها يا ربنا، أعد محبتها يا ربنا، أعد محبتها يا ربنا، أعد محبة أمها في قلبها، أعد محبة أمها في قلبها، أعد محبة أمه في قلبه، أعد محبة أمه في قلبه، أعد محبة أمه في قلبه. أبطل يا ربنا عينا أصابت الابن البار. أبطل يا ربنا حسدا أصاب الابن البار. أبطل يا ربنا عينا أصابت ابنتها البار. أبطل يا ربنا عينا أصابت ابنتها البار. أبطل يا ربنا عينا أصابت ابنتها المطيعة. أبطل يا ربنا عينا وحسدا على تربية الأبناء. أبطل يا ربنا عينا وحسدا على تربية الأبناء. أبطل يا ربنا عينا وحسدا أثرت فيك وفي علاقتك بأمك وأبيك. أبطل يا ربنا عينا وحسدا أثرت فيك وفي علاقتك بأمك وأبيك. أبطل يا ربنا عينا وحسدا أثرت فيك وفي علاقتك بأمك وأبيك. واحلل عقدة وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم